عليكم بالخير والعافية، شلونكم يا عمري؟ طبعا اليوم صفوي دازت لي هذا البخور الحلو اللي أحبه دائما أخذه منها. أنا جميلة اسمه. شنو؟ صوت؟ ايه سكتوا، صوت، تقول لكم ماما تصور، سكتوا صوت. ودازت لي هذا، هاتش ياخذي، همين ريحته حلوة. ناي طيب؟ شلون؟ شلون؟ شنو؟ قرد قرد. ماكو قرد. شنو؟ وحش وين؟ وحش؟ ايه وحش. ما تريد قرد، تريد وحش. ما وحش. وين القرد؟ وحش، نام، وين وحش؟ نام وحش. نام وحش. يلا نهاركم.